كويس، مش عايز يعني مش عايز امشي، لان نادي الزمالك اللي انا اتربيت فيه وانا من صغري، يعني من صغري وانا كان نفسي ونيت حياتي ان انا العب في نادي الزمالك. طبعا انا قلت زي ما انا قلت من شويه ان نادي الزمالك بيتي، وانا مش هلعب في مصر ان شاء الله غير في نادي الزمالك. لو ان شاء الله لو فكرت ان انا ارجع تاني، وان شاء الله ربنا يكرمني كده واقدر اوصل ان شاء الله لمستقبلي كده، وربنا يكرمني باذن الله ان شاء الله. And the Oscar goes to... مش عايز يعني مش عايز امشي، لان نادي الزمالك اللي انا اتربيت فيه وانا من صغري، يعني من صغري وانا كان نفسي ومنيت حياتي ان انا العب في نادي الزمالك.